بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. أهلا وسهلا بكم متابعينا مشتركين على قناة كاشف الاحتيال، حيث الليلة سأتقدم لكم بتطبيقات جديدة. طبعا كما قلنا لكم مستمرين بإذن الله تعالى دون أي توقف، ولكن العدد كبير جدا وبعض الأحيان نتأخر لأنه نحن نشرح المواقع الاحتيالية، التطبيقات الاحتيالية، المواقع التي تدفع والتطبيقات التي تدفع. نعتذر على التأخير في نشر التطبيقات والمواقع وسامحوني على هذا. إن شاء الله تعالى سنحاول أن ننظم الوقت وننشر لكم في الترتيب. متابعينا الكرام، ما تنسوني بدعمكم بالاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، ونبدأ في الشرح. جولد مينر جولد مينر مانيا. طبعا هذا هو الموقع يعني عفوا التطبيق هو عبارة عن جمع الذهب وجمع الألماس وهذه الأشياء عشان إنك تكسب دولارات. طبعا هناك ليفل معين يجب أن تصل إليه يا صديقي حتى تسحب الأموال من هذا التطبيق أو من هذه اللعبة. طبعا اللعبة عبارة عن لعبة طبعا جمع الجواهر وجمع الألماس، ومن بينها يجب أن تصل إلى ليفل معين حتى تكسب الدولارات من هذا التطبيق. طبعا اللعبة لا أنصح أبدا بها ولا أنصح أحد أن يلعب بها، لكن إذا أردت اللعب للتسلية وتضييع الوقت فكل ما عليك يا صديقي هو البدء فيها والتسلية، وضيع وقتك بما تشاء يا صديقي. اللعبة مسلية، ولكن انك تبدأ في جمع الارباح او انك تفكر في جمع الدولارات، لا يا صديقي، انا لا انصحك ابدا بجمع اي عملة من هذا التطبيق لانه لن تكسب ابدا. والشيء الاخر، حتى تكسب في هذا التطبيق يجب ان تصل الى ليفل معين حتى يتم فتح لك يا صديقي الارباح في هذا التطبيق. ولكن فتح لك الارباح لا انصحك انك تفكر انك تكسب من هذا التطبيق. كما تشاهد طبعا هذه الصناديق يمكنك العمل عليها وهذا الشيء فقط. تمام؟ طيب اين تجد هذا الشيء يا اخوان الكرام؟ يعني يقول لك هنا شاهد فيديو حتى تحصل على هدية. طيب هنا لديكم اللوك سبين. طبعا هنا اللوك سبين متابعيني الكرام عبارة عن سبين، يعني انك تربح منها ذهب او اي شيء لكن من مشاهدة الفيديوهات. تمام؟ اذا اردت تطوير الاداة، النقل، الحصول على الذهب، تزويد الذهب، الارباح كذا في هذه اللعبة. تمام؟ اما من ناحية الارباح كما تشاهدون الارباح لم يتم فتحها، يجب ان تصل الى ليفل معين حتى يتم فتح خانة الارباح. تمام؟ ولكن كما قلت لك لا تعتمد عليه بالربح يا اخي، كل ما عليك هو الاعتماد عليه في كسب او عفوا تضييع الوقت فقط. يعني ضيع وقتك في هذه اللعبة، التسلية، المرح في هذه اللعبة، ولكن لا تفكر انك تربح منه المال ابدا. تمام؟ لانه هناك ألعاب كثيرة سنشرح لكم في الترتيب حتى يبين لكم الأمر. متابعين الكرام، أتمنى أن تكون وصلتكم الفكرة، فإن اللعبة فقط تضييع الوقت، لا يوجد أرباح أبدا. إلى هنا متابعين الكرام وصلنا نهاية الشرح. لا تنسونا بدعمكم بالاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. أتمنى لكم التوفيق متابعين الكرام، ونتمنى لكم أيام جميلة ورمضان كريم على الجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.